أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. والذي يصلي عليكم وملائكته هو الذي يصلي عليكم وملائكته
وكان بالمؤمنين رحيما آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين